يا لطيف يا لطيف يا ربي. مالك الحاج؟ والو، عدزت من الشارع وهي تبان لي جوقه قدام الكتابة وقلت عاش طايفة ساعة مع عباد الله مزاحمين يشرو الكتب ولا داوات، واللي شافهم دايرين هاد الهلاله يقول حنا اللي شادين الصدارة في التعليم. ايوا راه الدخول المدرسي هذا الحاج، وهذا الشيء جاري به العمل. يحسن عوان اللي ما عنده جهد وكان. يحسن عوان اللي ما عنده جهد، وعلى اللي ما عنده جهد كيولد جوج وثلاثة وربعه، ولا عنده الجهد ديال الناموسيه اللي ساكت. والصراحة الحاج، الناس خسروا الفلوس، وخصوصا الناس ديال ال privé. كان اللي تقام عليه الدخول المدرسي ب 5000 درهم للتلميذ. 5000 درهم بالسيف، على اللي شاري لها trousse ب 4000 ريال واخا تكون كتغامع صيفو صافي غير راسها، ومحفظة ب 8000 ريال وقال لك مازال بالروايد، هادي راه خاصها permis باش تسوقها. يا ودي الله يرحم عليها ناس بكري، ميكا كحلة ودفتر ولوحه وقراو القراية ديال بصح. ايوا داك زمان غير هاد الزمان الحاج. ايا فوتيها، داك الزمان غير هاد الزمان كانت الجودة في التعليم، واخا كانت الامية كثيرة على الاقل كنتي كتفرق بين اللي قاري واللي ما قاريش. اما دابا الامية ما بقاتش، ولكن راه ما تقدرش تفرق بين واحد قاري وواحد ما قاريش. ديك الساعة راه على الشهادة ديال الخمس ابتدائي تخدمك في الوظيفة. وراه حتى دابا الحاج، واخا كاينين شعب كتار والتلاميذ كيقراو سنوات، ولكن في الاخير اللي قرا مزيان وجاب النقطة مزيانه راه غيتوظف. اي غيتوظف في الشركة ديال ال chômage. يا ودي يهديك الله، كتلقي الدريه شاده الباك ب 18 واخرتها كدير سوايع لولاد الجيران. الدري هو شاد الباك ب 12 وخدام سرباي في قهوة، وكتلقي واحد ما عمرو عرف طريق المدرسة فين جات وشاد كرسي في البرلمان. يا ودي خليني يا فوجيها. نعم الحاج. عرفتي كيفاش تقدري تفرقي بين واحد قاري في ال privé وواحد قاري في العمومي وواحد ما قاريش؟ كيفاش الحاج؟ ها اللي قاري في ال privé وها اللي قاري في العمومي وها اللي ما قاريش.